تقولوا عارفين هنا؟ وهنا رانا المنطقة اليسرى، قبيلة كنا المنطقة اليمنى، دوك المنطقة اليسرى. اللي شفناه في اليمنى غادي نشوفوه في اليسرى، sauf que هنا بكري كاين بيرو تاع بومباسكي. هنا هو البيرو تاع الميزان. دوك هنا كاين باب. دوك العامل يحل به واحد الغرفة صغيرة وين كاين les indicateurs تاع ماشي قد يعمر les factures و la caisse راهي تاع الميزان.